أوروبا بدأت تشرب من كاس استضافة الملاحدة على أراضيها. نحن على أبواب ميليشيات إلحادية. هذا ملحد عراقي يعيش في السويد يطالب بقطع الرؤوس علنا. اي واحد بيرفع راسه ويقطع له راسه خلاص. انا لو بدال اسرائيل والله كنت راح اعمل فيكم بالضبط ما يعني اكثر من اللي صاير فيكم. اقطع له راسه يقولها علنا. لو حصلت عملية إرهابية في السويد ضد المسلمين فالحكومة السويدية مسؤولة عن هذا لإيواء هذا الإرهابي. في تنظيم إلحادي تقود فتاتان ومعهما فتاة ملحدة محجبة في إحدى الجامعات المصرية. هذا التنظيم بيطالب بقتل الرجال المسلمين وأقنعوا بنات كتير بالهروب من أهاليهم، وفي مجموعة من اللادينيين بيستقبلوا البنات دول في مطار القاهرة. وهذا التنظيم له بثوث منتظمة على التيك توك. وفي ملحد مصري بيطالب إن احنا ندوس أي مسلم بالدبابات في الشارع. هذا الشعب لا يستحق إلا الحكم بالحديد والنار. ديمقراطية ايه؟ حديد ونار، وتفرض عليه العلمانية فرضا، واللي يعترض تدوسه بالدبابات في الشارع. أما فاكهة الملاحدة العرب فملحد مصري بيقيم في مصر بيسخر من القرآن علنا. يقول لك طيب انه كان دايما بيمسك المصحف. بيقول لك حطه في وبيطالب ان احنا نتف على الشيوخ. هيلبسوك الحجاب يقولوا لك اختاه ما اجملك بالحجاب، المفروض تتفي على وشهم ساعتها وانت حيوان في الاخر. سيبك بقى من طين، بقى ادم اتعمل من طين وادم اتعمل من صلصال، انت يا باشا خلاص انتهت الموضوع ده علميا، انت حيوان. وبالتالي بيفقد المعنى والغاية والقيمة. يصبح القتل ليس فيه مشكلة، انت تتعامل مع حيوانات. ايه المشكلة لما ادهس بعربية كام واحد؟ ايه المشكلة يعني؟ ايه المشكلة لما ارتكب اي فاحشة؟ ما المانع عقلا من هذا في نظام الحادي؟ وده ملحد عراقي بيعترف بهذا الكلام حرفا. راح ازعل الناس الان مني. راح يقول لي شخص هل يجوز للام انها تنام مع ابنها؟ هذا السؤال راح يبين حقيقه الحادك او لا دينيتك. ان كنت انت يعني ان كنت حقيقه لا ديني، هل يجوز للام انها تنام مع ابنها؟ ترجع لشخصيتها. ممكن شخص شجاع يجاوبني جواب يجوز او لا يجوز. هذا اختيار شخصي. اختيار شخصي يعني يجوز. يعني نرجع نعود للفكره الاساسيه. انا اعطيك اياها من الاخير. اقول لك نعم يجوز. هل يجوز للاب انه ينام مع بنته؟ تسلجين ابو يوسف يعني قصدك؟ اساعدك الناس راح بس انا وياك اقول لك نعم يجوز. تسلجين ريتشارد دوكنز ذاك اليوم سألوه ريتشارد دوكنز قال لهم من نظرة اجتماعية مكروهة، لكن في الحقيقة والواقع لا يوجد مانع. ما دا احكي من ناحية مادية، انا دا احكي من ناحية اخلاقية. هل يجوز؟ انا اقول لك نعم يجوز. اي شيء، كل شيء يجوز، حتى الاجرام والقتل يجوز. حتى الاجرام والقتل يجوز. هي دي طبيعة الالحاد. لو بنتي بتحب ولد انا بنفسي اللي هفتح الشنطه بتاعتها او هي خارجه كده واحط لها فيها الكاندم علشان خاطر هي تديهوله. السلام عليكم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. طالب العبد المحسن منفذ الهجوم في ألمانيا ملحد. هذا الشخص كان مسؤول عن استقبال الفتيات الملحدات الهاربات من الدول الإسلامية، بيقدم لهن العون، ومن أشهرهم المتحولة جنسيا إيما واللي انتحرت العام الماضي. لكن هذا الملحد تعرض لخذلان شديد. اكتشف أن المنظمة الإلحادية الألمانية والمنظمات الإلحادية لاستقبال اللاجئات في أوروبا مجموعة من النصابين والمرتزقة. وأبسط مثال على كده إن هم لم يجدوا من يتكفل بمصاريف دفن الملحدة المنتحرة إيما. بدأ يحس إن الحكومة الألمانية متقبلة أسلمة أوروبا لا تفعل الواجب تجاه المرتدين. وده فيديو طالب عبد المحسن صوره على حسابه على تويتر، والفيديو عبارة عن رسالة من 3 ملحدات هاربات إلى أوروبا، رسالة أرسلوها إلى ريتشارد دوكنز عراب الملحدين في العالم، بيحكوا له فيها عن المعاناة مع المنظمات الإلحادية. بيقولوا السيد ريتشارد دوكنز: نحن 3 أخوات من السعودية تركنا الإسلام وذهبنا إلى ألمانيا واقتنعنا بنظرية التطور وإن الإنسان أصله حيوان. تواصلنا مع منظمة للمرتدات في ألمانيا، دخلنا في شقة لأحد أعضاء هذه المنظمة، بننام إحنا ال3 على فراش واحد على الأرض. أعمارنا 17 و24 و26. عضو هذه المنظمة بيضغط علينا عشان نروح للبار. بدأ هذا الشخص يتحرش بينا وإحنا نايمين، وطبعا كاتبين كلام قذر وبيطلبوا من ريتشارد دوكنز إن هو يتدخل علشان ينقذ هذه الأوضاع. مش عارفين إن ريتشارد دوكنز نفسه عندما سئل هل الاغتصاب خطأ إلحاديا فقال الاغتصاب خطأ.
هذا كلام اعتباطي. يعني ايه خطأ في عالم إلحادي؟ البنات بيتعاملوا مع الإلحاد بعقلية إسلامية. يا بنتي إلحاديا كل شيء مباح. الاغتصاب إلحاديا كما يقول كريك بالمر مثل البقع السوداء في جلد النمر، حاجة عادية. يعني الإنسان عبارة عن ذبابة كما يقول تشيتريمو. الإنسان عند فرانسيس فوكوياما لا يمكن أن نميزه عن الطفيليات المعوية، وعند ستيفن هوكينج هو مجرد وسخ كيميائي، وعند فرويد نحن أتينا من على أكوام الزبالة. فتحرش إيه ولا اغتصاب إيه؟ ربنا يهديكي. المهم طالب العبد المحسن حس كده إن المرتدين مش هيجوا على أوروبا، وهتقل عمليات الردة وتنظيمات الملاحدة في أوروبا، فعمال يبعت للناس يا إخوانا الحقوا المرتدات، الحقوا الملحدات، حاولوا تحتووهم عشان نزود القصة. لم يتلقى ردا لا من ريتشارد دوكنز ولا من الحكومة الألمانية، فقرر أن ينتقم. طبعا اللي حصل مفيش وخز ضمير أخلاقي عند الملحد على هؤلاء. قتل الأطفال بقنابل النابالم ما هواش حاجة غلط إلحاديا، فعمليات الدهس بالنسبة لهم بيتعاملوا مع البشر على إن هم شوية فراخ. للأسف في تنظيمات إلحادية النهاردة بدأت تظهر في العالم الإسلامي، في ميليشيات إلحادية بدأت في التشكل. الفكرة كانت أننا نعمل منظمة لا دينية تكون لها نشاطات، والهدف أنها تكون لها تأثير حتى جوا البلدان العربية للمناداة بحقوق الناس اللي هم يصنفوا كلا دينيين يعني. وهذا الملحد الإرهابي المقيم في السويد بيطالب بقطع رؤوس المسلمين علنا. اي واحد بيرفع راسه ويقطع له راسه خلاص. انا لو بدال اسرائيل والله كنت راح اعمل فيكم بالضبط ما يعني اكثر من اللي صاير فيكم. لو حصلت عملية إرهابية في السويد ضد المسلمين، فالحكومة السويدية مسؤولة عن هذا لإيواء هذا الإرهابي. الحكومة السويدية تتحمل المسؤولية كاملة. أمامك توثيق علني بالصوت والصورة بيطالب بقطع رؤوس المسلمين علنا. وفي تنظيم بتديره ملحدتان مع ملحدة محجبة في إحدى الجامعات المصرية، وبيطالبوا علنا بقتل الرجال المسلمين، وأقنعوا بنات كتير بالهروب من أهاليهم. وفي مجموعة من اللادينيين بيستقبلوا البنات دول في مطار القاهرة. هذا التنظيم له بثوث بصفة منتظمة على التيك توك. كمان في تنظيم إلحادي اتخذ شقة في القاهرة وبيعمل مجموعة من اللقاءات الخاصة المهيجة ضد المؤسسات الدينية في العالم الإسلامي. وفي ملحد مصري بيطالب علنا بقتل الشيوخ المسلمين علنا. يعني المفروض انت كملحد او لا ديني او تنويري تسعد لاي مصيبه تقع على المسلمين، سواء بقى اسرائيل تضرب غزه، راجل بتاع مذبحه نيوزيلندا، ده لازم تسعد. انت لو بني ادم تنويري او ملحد او لا ديني طبيعي سوي يعني انت دلوقتي في اخوه ملحدين ولا دينيين بتجيلهم بالاخ بيبقى مكتئب وبتاع وعايز ينتحر. انا بقول له ما تنتحرش. لو انت بقى اصل انت لو انتحرت ضيعت حياتك هدر كده. اعمل حاجه في البيئه البشريه قبل ما تنتحر. موت لك شيخ من الشيوخ دول غزه. يعني قابل محمد حسان في الشارع بدل ما تروح تنتحر ترمي نفسك من البلكونه، لا قابل محمد حسان في الشارع وغزه. تبقى انت واحد ماشي في الشارع تابع عبد الله رشدي، انا بقول لك برضه غزه. انت فاهم؟ غزه وموته. تابع عبد الله رشدي، انا بقول لك برضه غزه. انت فاهم؟ غزه وموته. مع عبد الله رشدي ده لو جه واحد غزه في قلبه كده مات، ومحمد حسان ده كده جه واحد ملحد غزه في قلبه كده مات. انت فاهم؟ ومحمود المصري ده جه حد غزه في قلبه كده مات. مش هتسمع لهم حس تاني صدقني. هم مش بشر اصلا، هم تجاوزوا مرحله البشر، هم حيوانات ضاريه، هم حيوانات ضاريه. بيطالب علنا بقتل الشيوخ المسلمين علني. قابل شيخ غزه. طيب المسلم العادي لا، ده دوسوا بالدبابات انجز. هذا الشعب لا يستحق الا الحكم بالحديد والنار. ديمقراطيه ايه؟ حديد ونار، وتفرض عليه العلمانيه فرضا، واللي يعترض تدوسوا بالدبابات في الشارع. تدوسوا بالدبابات في الشارع، ده كلام علني صوت وصوره. طالب العبد المحسن هو نتاج لهذه الخطابات، هو نتاج لرؤيه ترى ان اباده البشر عادي. يعني ايه المشكله؟ وطبعا فاكهه دعاة الالحاد العرب هذا الملحد المصري اللي بيسخر من القران علنا. يقول لك طيب انه كان دايما بيمسك المصحف، بيقول لك حطه في طبعا ولا ننسى ان الاول مره في تاريخ الامه الاسلاميه ينشا تنظيم علني للالحاد في مصر، مركز تكوين الملاحدة. تنظيم ظهر فجأة في العام 2024 باستوديوهات فخمة وكتاب وبودكاستات ولقاءات وحلقات للتشكيك في السنة وفي السيرة وفي البخاري، والخمرة مش حرام، والفواحش إباحية، ونشر
للإلحاد المبطن والمذاهب المادية تحت غطاء مركز تكوين الفكر العربي. نحن أمام تنظيمات تحتاج جهود دعوية فعلية. تابعوا أولادكم جدا جدا الفترة القادمة، علموا أولادكم عقيدة، انشروا مقررات تعزيز اليقين في المدارس وفي الجامعات. وكل مسلم النهاردة المفروض يكون عنده مشروع دعوي. اجعل لك مشروع دعوة إلى الله عز وجل. شوف ثغر ادرسه وقف عليه. نقد إلحاد، نقد إلحاد روحي، نقد إنكار السنة، نقد العلمانية، طلب علم شرعي، دعوة إلى الله عز وجل، أي مشروع دعوي. وفي الأخير لازم نعمل مشاريع تزكية إيمانية مستمرة لشبابنا. هو ده اللي بيحفظ الإنسان في زمن الفتن. تزكية إيمانية، أحافظ على صلاتي على وقتها بخشوع، أحافظ على ورد قرآني يوميا بتدبر، أحافظ على أذكار الصباح والمساء. هذه التزكية الإيمانية ترفع من الإيمان في قلبي، تجعلني ثابتا في زمن الفتن والتحديات. وأختم لكم بهذه النكتة. أحد كارهي الإسلام في مصر لما حصل ما حصل في ألمانيا طلع فرحان طبعا، لكن لما اكتشف إن هو ملحد كتب يقول إن اللي عمل عملية الدهس هذه مسلم ملحد. والله كتب كده، مسلم ملحد. هذه الكائنات لو طالت والله تنسب الحربان العالميتان الأولى والثانية للصحابة والله لما ترددوا. بيحبوا الإسلام حب العمى. نسأل الله عز وجل أن ينتقم من كل من أراد هذا الدين بسوء، وأن يحفظ أمتنا، وأن يمتن علينا بالستر والنصر والعافية. نلتقي على خير، والسلام عليكم ورحمة الله.